عليكم خوتي، كيما العادة رانا فلاشو ديال بونديسي. اليوم عيطلنا واحد الكليون يحوس على ديفو افساز. فلاشو ديال تاعو راه يكتبلو افساز، و افساز ماشي حاجة بزاف كبيرة. افساز تجي جوست هنا. شتو الموتور بابا اللي هضرنا عليه اللي يكتب اف 15؟ هذا هو، هذا اللي يكتب اف 15 موتور بابا. افساز سي الالكتروفان اللي تحتو، هذا الالكتروفان التحتاني هذا يكون محروق. هذه هي افساز. وخوتي لي فيديو الجايين ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.